السلام عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. كي راكم مع رمضان؟ ان شاء الله قاع تكونوا غاية و bien. Bon، كيما راكم تشوفوا اليوم 6 رمضان، بالخف فاتو 6 ايام. ان شاء الله ربي يتقبل منا وان شاء الله يا ربي نكملوه بالصحة والهنا. واليوم درت لكم هذه الوصفة تاع زلابيه تاع البنان. ما عندي ما نقول لكم، انا مور فطور نعطيكم رايي، بصح راهي تبان قنبلة. المهم نبداو بسم الله في الوصفة تاعنا. والحاجة الاولى اللي لازم ديروها، لازم تجيبوا عبر واحد تخدموا به كل شيء، عبر واحد، اما كاس اما غرفيه كيما طلع لكم. هذه حاجة تاعكم تبقى عندكم نتوما، ديروا كاس كبير كاس صغير، المهم تخدموا به كلش. كيما شفتوا هنايا عندي زوج كيسان تاع فرينه وعندي نص كاس تاع سميد رقيق، كاع رقيق، اللي نديروا به المحاجب والمسمن وكاع. كيما راكم تشوفوا صفيتهم، من الاحسن تصفوهم باه تخدموا العجينة تاعكم à l'aise. كيما راكم تشوفوا خلطتهم مع بعض، هذاك السميد مع الفارينه، زدت لهم رشه تاع ملح وخليتهم على جهة كيما راهم في ال bol تاعهم. وبنفس العبار كيما شفتوا، قلت لكم نفس العبار تعبروا به كلش، درت زوج كيسان تاع ماء، ربع كاس تاع زيت ومغرف معمره احسن، ولا ديروا زوج مغارف حتى ثلاثة مغارف صغار احسن. المهم بعد ما خلطت كلشي مع بعض درتهم فوق النار حتى بداو يغلاو، زدت لهم هذاك الخليط اللي كنت درتها معاكم من قبل. خلطوا غاية حتى تولي لكم عجينه. الا ما طقتوش تخلطوا في الطاجين ولا في الكاسرونه، قلعوا خلطوها كشغل سقموها غير بيدكم. ومن بعد وهي هكا حامية عمروها في la poche à douille. انا هاد la poche غبنتني شويه، من الاحسن ديروا وحده تاع الكتان اللي ما تغبنكمش. خدموهم كاع كيما راهم، خلوهم واحد ربع ساعة ولا. ايا وجيبوا المقله تاعكم، عمروها بالزيت، خلوه يحمى غاية وزيدوا كاع الغاز. ما تخافوش، ما غاديش نحرقوا لكم parce que راه فيهم السميد وكاع، تما ما تخافوش عليهم. قلوهم غير في ورودكم وغادي يطيبوا لكم من الداخل. ومن بعد ما يطيبوا يتحمروا كيما راكم تشوفوا. نتوما تتحكموا في اللون، انا خليتهم هكا doré، ما هم حمرين بزاف ما هم صفرين. عسلوهم direct وهما حاميين، ومن بعد خلوهم يقطروا وقدموهم. تبغوا تزيدوا معاهم جلجلان، تبغوا ديروا معاهم اي حاجة. المهم كيما هذه هي الوصفة تاعنا، la base تاعها. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وعلى بالي غادي تجربوها وتنجح لكم parce que بزاف يجوا شابين وراهم يبانوا مقرمشين، ما همش من هذاك البنان اللي يجي هكا طري ولا يابس بزاف، ولا غادي بزاف يعجبوكم. وهذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم. نلتقي في وصفه اخرى ان شاء الله. باي باي.